بانك عارفه كيخونك واخا ما عندك حتى شي دليل مادي. مؤسف بزاف هادشي اللي كنسمع. الناس ما كتصورش الوقع ديال الخيانة على الزوج او الزوجة، وبالخصوص الزوجة. يعني المراة كتحطم داخليا وكتفقد الثقة في راسها وفي ذاتها. كون يدركوا الرجال هاد النتائج السلبية اللي كتوقع في المجتمع، في الاسر وفي البيوت اللي كتشتت، غادي تغير امور كثيرة. المهم اللي ننصحك بها لاله هو تحاولي تقربي لراجلك، تفهمي علاش بعد منك، شوفي شنو ممكن تغيري فيك انت وتحاوري معاه باش تفهمي شنو عنده. كان يعني حوار ونقاش، ماشي غوات ومدابزه. كتسمعي البرنامج ديال راجلك؟ بلاش عليك، غتزيد غير تمرضي راسك. كيكذب على راسو وعلى الناس. ماما كنت شوفي قال لك يعطي النصائح للعيالات. الله يمسخو، شويني فيه الكذاب الاخر. الواحد غير كون ينوض ويفتحو في هذا المباشر قدام عباد الله. شتي انا المهم عندي هو انتي، ديها في راسك. ما تخافيش عليا ماما، بناتي غيمشيو لمدرستهم وغنوض حتى انا نمشي لخدمتي. حتى انتي خصك تمشي ترتاحي. لا ما نمشيش، انا غنجلس معاك.